يا البنات يا البنات، كنشوفوا الكرهبة اللي هبطت منها احلام. Bonjour حلومتي. Bonjour. محليك، tu es haute en couleur. Merci. كلك بهجة وسعادة. حلومة، شنو نوع الكرهبة اللي هبط منها؟ منال. اي اي اي، بحذا ماما، افرق علي الحظ. اي. حتى انا جيتك directement. ساعة أولاً كرهبته نون عا ولا عنون؟ نعرفش، plaque étrangère. نعرفش. Étrangère نون عا. أي؟ وين عرفته؟ تذكر هذاك ال congrès نتاع la journée de la femme؟ شنو؟ المؤتمر اللي مشيت له نتاع عيد المرأة. أي. Donc غاديك عرفنا بعضنا، طلعت عملت speech، حكيت حاجات. يا اخي ياسر le courant est passé، انت تصدق؟ Courant؟ ليه ليه معناها تفهمنا. اي. انت tu crois au coup de foudre؟ الحب من اول نظره. على ايه بس. اي. C'était un coup de foudre. و en plus يفهمني ويسمعني كي نتكلم، كي نقول حاجات يسمعني jusqu'au bout. اي. وش اسمه؟ Guillaume. منين؟ براني؟ ليه ليه؟ فرنساوي. براني. مالا كيفاه؟ Justement madame، انا جيتك pour voir la procédure، كانت تنجم تعاوني. شنو؟ واش لازم نعمل وكل كيفاه؟ شوف. اولا ساعة يتعدى الفوزي حجام الطهار. ثانيا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله ومرحبا بيه، نقراو الفاتحة ويتفضل. ما فماش هذوما؟ لا. ويبدل الكرهبه تولي tu. اي madame، promis. لا مش promis، يلزم. Promis، اي madame. Voilà. Merci. عندوش خوها؟ ينجم تعرفه. احلف. شنو كرهبته زعما خويا؟ Tu es sûr؟ زعما. اهلا باش ترى الدنيا. ديما تذومر انت سي شباب. على سلامتكم يا جماعة. اسمعني، اش عندك فيه سليم؟ بربي من وقتاش تاخو عليه؟ سليم شكون يخو عليه كان مهبول؟ لا محسوب بربي، شكون مازال عنده عقل؟ اش تحب نعملوا اليوم؟ اليوم نحب حاجة سوري تاع فرانسيس. يا اخي شنو هي حكايتكم الناس الكل مع الفرنسيس اليوم؟ عزيزتي ما كانش فرانسيس راهو ما كيش نعمل لك والو كيف كنتي، راه رد بالك. خرجوه هذا ولا نخرج انا؟ سليم. Oui. تمشي تجيب لنا حاجة حلوة؟ كي ولات فيها حلو نطلع المكروني انا وحدي وكعبه forêt noire. هاو راسي. ما يقوليش طار الدنيا، تي باش ياكل الدنيا وتسحر بيها كان لزم. كان جا حتى طلع عليه. اين taille 36 مش taille مليار. يعطيني طيار في هالنهار، يا ربي يهزني. سلام استنيني يا ما نخرج معاك هكا كان صرح سقية. طيري انت وياه. هاي منول ربي صبرك. À toutes. هيا هيا وانت حيت كان يسقط لك البقه. خليك ال perruque غادي. هادية هاني هججتهم لك. قري اش عندك؟ سعدون تعرف اللي انت حبيبتي وما نقول لك انت. يعيشك. عندي 6 اشهر ملي تعرفت على واحد فرنساوي على الفيسبوك. على الفيسبوك يا سعيدة. اليوم جي عاد انا قلت نعمل maquillage simple. ماك تعرفهم يحبوا ال naturel. يا لالا يا لالا يا لالا، ما كفوهاش العرب بدورتهم فرانسيس. يا لالا ما قعدت كناني. شنو توا سعدون؟ بعثنا سليم يقضي باش انت تاخذ راحتك في المساطة. والله لا صارها. هيا اختي شوف شنو نعملوا. هيا قوم، هيا هيا. حاجة باهيه ونص simple simple تاع فرانسيس. اي نمشط شعري. هلا مالك كيك نمشي. واه سعيدة. نعم. سليم ومنال وين مشاو؟ قدام فصاصة عيني ما ريتهمش. بعثتهم قضية مدام. منين خرجوا؟ سامحني ما ريتهمش انا، فصاصة عيني ما شفتهمش. وين ارتفعوا؟ اما مدام هكا sac منال ما بتاوش. وين بعثتهم؟ مدام بعثتهم يجيبوا لنا في كعبه جاتو. كعبه واحدة؟ anniversaire فرانسيس. كان استنيتو نكتة راهو احنا جبنا المبروك في يدنا. شكون مبروك؟ mon fiancé خطيبي سعيدة. شبيك تبكي على قبك؟ سعيدة ما قلت لك شيء. احلام هاي عاش بنتي، خلينا نمشيو باش نقلب معاك السلعة. طلع شي وجهك 80 انت مكبوه عليا، فهمتني؟ وهيا هيا فيسع خاطر الناس هذوكا يموتوا على ال ponctuation. Ponctualité madame. C'est comme madame d'ailleurs كان تحب ما تحكيش en français. عليه يفهم بالعربية مش مشكلة، francisons ensemble. هاي مدام كان تحب غاديكا ما تحكيش بالسوري، يفهم بالعربي. ليه هو كيفاه الراجل في بلادنا ما نفرحوش بيه؟ Parlons français. يزي سعيدة. يا سعيدة، ماني ريتو ال beau gosse اللي جيت معاه حلومة يقتل. ما هي تقرص يدها تحتها الحلوفة. يهدك عديتيها على سكانير. يا سعيدة c'est un vrai Parisien. انت تسكت. Ah oui زين القرة spécial. اك عليه انا خطيبي حبيته من اول ما ريته. خطيبك من وقتاش؟ باش قلت لي اليوم اول مرة باش تقابلوا. يا سعيدة ما هو في تصاور. خطيبك وقتاش؟ من اليوم هاني باش نشوفه. اليوم؟ بربي كي تتقابلوا قلت له يبعث لك ال remorquage. يزي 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 امسحك الضمار، نجيبوا لك بافار المرة الجاية. شبك فيهم هادية هذوكم يتفاسخوا. هيا خا كمل لك فيسخوا باش عندك rendez-vous. يا سعيدة شعري يا سعيدة يزي. هكا يا أحلام. باهي باهي يا أحلام قاوري. يا الو كي بربي لقاتو هي راجل باش تتشرط عربي ولا قاوري، المهم راجل. بسم الله على اختي ناقصها بشهيدها بقرايتها بوراقها وحليلتها. هي شطار الدنيا خذت قاوري، نحلف عليها اسمها فرنسي تعرفش تكتب. ربي يهني. أما أنا شخصيا ما ناخذ كان ولد بلادي. غريبة، أنا بالنسبة ليا أنا روحي مع أي راجل beau gosse ولباس، المهم تتوفر فيه المواصفات اللازمة. أنت هدك أنت عزيزتي كان النزاع تقول فما رجال في المريخ تعمل جوينح وتطلع لهم راك. بارك الله فيك يا حلام. بارك الله طلع لي السكر منها. نعرفش مازلنا متفاهمناش، اما خايفة خاطر باش نخلي صالون وحدها، مدام وحدها وكل. يعني ça y est باش تعرسي وتمشي؟ مازلنا ما حطيناش التاريخ ال date راهو، اما مكياجك cadeau من عندي. عايشك سليم يا. والروبة انا البارح مني سمعت مشيت لبهيجة الخياطة واخترت روبة ليا انا نحضر بها في عرسك، اما اخترت لك زاده روبة ليك انت، كي تشوف محلاها من هوني مكشكشه هكايا وتلمع من هنا وكبير. يا بنتي حنتك وبخورك وكحلك وفاحك وزهرك وعطرشيتك cadeau من عندي. ونحطك في الكروسه. كروسه؟ هاي معناها روبه كثريه وكروسه. شو؟ ليموزين. باهي انا راهو نحب genre une petite voiture، روبه من réception من حل réception. يا بنتي عرسك 7 ايام و7 ليالي مرسومات وحنة وحرقوس، الطبال يضرب والغبرة والشطيح، ودايا ملحولي بوزيقة ودايا ملحولي بوزيقة ودايا ملحولي بوزيقة، عطشني الله يعطش ريقة. أوه. قوم. صباح الخير مدام. لا ما عجبنيش. اولا بارك الله هاو طولو هاو طولو وهي هاي طولها. سامحني كيف انا نعطيك زوزك تبداو ماشيين كي الوحدات تطيحولي في قمة ولا في حفره نقعد وحده؟ نحب راجل بنتي كي بنتي، خذلك راجل هكا تسند عليه مش واحد تفركس فيه، d'accord؟ ثانيا الفرنسيس شعرات شنو لونها؟ صفر. هذايا اكحل سواد سحاق. نكذب؟ هاو العينين فرنسي شنو لون عينيهم؟ سرق خضر. اكحل سواد سحاق. نكذب؟ ثالثا كرهبتك الخنفوسه ولا شنو؟ coccinelle. خنفوس ام قبيق بقبقه. سامحني هذيك وقت باش توصلك لفرنسا واه تي ما رسلناش للمحطه وين احنا نستناو فيه، عجلتها مفلوقه وهي لق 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 لق، ما وصلنا لنا كان موج ولا في قفاه. رابعا الفرنسي متاعو حاله مدكدك مكسر ما فهمت منه حتى شيء. خامسا فوزي الحجاج ماهوش dispo المدة هذه الكل، عنده برشا طهورات وعنده برشا عريس واحد، donc ما ينجمش. شنو هكاكا كيفاه؟ وزدنا مشينا للمفتي نسألو قال لا غالب ماهوش موجود، استنى في هلال العيد ولا شنو؟ شنو نعملو؟ كيفاش نعطيوك هكاكا؟ voilà désolée انا مانيش موافقة. الروبه شو تسمع الكلام اللي يبكيك ما تسمعش الكلام تاع المارك هذوما اللي يضحكوا. باهي هاو مازال هذا وين خبيتوه؟ الو بيجا العرس بطل فماش روبه. Pleure maintenant, pleure. مش مشكلة. Après rigoler. Bon ما عنديش مشكلة أنا، محلاني كيف ما أنا. Bon نتقلق شوية ساعة ساعة، خاطر في المجتمع هذايا متاع القوالب لازمك كل قالب نلبسو سيري كسرونا الناس الكل ونخرجوا نفس البدن. أما خاطر عملت théâtre تولي تتأكد إنه بدنك unique ومحلاه تختار له اللي تحب. محلاك كي تلبس روبة، محلاك كي تلبس traditionnel، مزين وجهك مادام انت تبسيمتك على وجهك donc t'es bien. وما لازمناش نعجبوا الناس الكل. Déjà احنا عاجبين رواحنا، donc البطبوطات لازمكم تحبوا رواحكم كيف ما انتم. الريجيم باهي pour la santé، mais محليكم.